لدى استقبال سموه لعدد من كبار المسؤولين بالمملكة والمواطنين، أكد صاحب السمو الملكي الأمير خليفة بن سلمان آل خليفة رئيس الوزراء المقر أن العلاقة بين الحاكم والشعب في مملكة البحرين وما يربط بين عاهل البلاد وأبناء شعبه نموذجا يبعث للفخر والاعتزاز، وكلنا ولاء صادق ومحبة لجلالة الملك المفدى، ونحن شعب لم ولن يتغير، وكلنا داعمون لتوجهاته حفظه الله من أجل هذا الوطن ورفعته، ومساندون ومنفذون لتوجيهاته السامية للارتقاء بحياة المواطن وتحسين جودة الخدمات الحكومية. مجددا سموه التأكيد أن العلاقة بين شعب البحرين وقيادته هي علاقة فريدة قائمة على المحبة والاحترام، فنحن من هذا الشعب وشعبنا منا، وعزمنا لا يعرف اللين لتحقيق كل ما يسهم في تحسين الوضع المعيشي والخدماتي للمواطن البحريني. فهذا الشعب هو مصدر قوتنا وهو زادنا للمستقبل وباعث التنمية التي تنطلق بقوة باتجاه تحقيق الأهداف المنشودة. وقال سموه إن مملكة البحرين بقيادة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى آل خليفة عاهل البلاد المفدى حفظه الله تسير على دروب التنمية بخطوات واثقة وعزم لا يلين، واستطاعت بفضل رؤية جلالته وتوجيهاته السامية أن تتبوأ مواقع الصدارة في العديد من المجالات لتقدم للعالم نموذجا في عزم الإرادة وقوة التصميم على بلوغ النجاح. هذا وكان صاحب السمو الملكي رئيس الوزراء قد استقبل بقصر القضيبية كبار المسؤولين بالمملكة وعددا من النخب الفكرية والثقافية والإعلامية والاقتصادية وجمعا من المواطنين، وذلك في إطار ما دأب عليه سموه بالتواصل المباشر مع أبناء الشعب. وخلال اللقاء أعرب صاحب السمو الملكي رئيس الوزراء عن بالغ الفخر والاعتزاز بما يوالي أبناء الوطن تحقيقه من إنجازات واستجابتهم الفاعلة لبرامج التنمية البشرية التي تدشنها الحكومة. وقال سموه إن شعب البحرين العزيز سطر قصص نجاح في حب الوطن والولاء للقيادة ستظل ماثلة دوما في الذاكرة الوطنية، وأن النسيج الاجتماعي المتماسك الذي صار علامة فارقة في المشهد الوطني منذ القدم سيظل كذلك ولن يتأثر بمحاولات التفرقة. معربا سموه عن اعتزازه وفخره بما يتميز به شعب البحرين من وعي كبير وحرص على التزود بالعلم والمعرفة في شتى المجالات، مؤكدا سموه أن هذا الشعب بخدمته لوطنه وتلاحمه حول قيادته قدم للعالم كله الوجه الحضاري لمملكة البحرين.
الوطن يعني خليفة، الوطن يعني خليفة، حامي الأرض وسندنا، حامي الأرض وسندنا، وساكن بالحب يمنا وما يهزنا أي شيء. الوطن يعني خليفة، يعني داري وهو دارك، وحتى لو جار الزمن يداري جارك، وما يخلي أي محنة تعتلي قلبك تطحنة. كلنا ويا خليفة، كلنا ويا خليفة، وهو ربانا ويعزنا، وهو ربان السفينة، هو ربان السفينة. دخل الغبة معانا وصل الساحل، ساحل الخير وعطانا. الله يحفظ أهل دارك، الله يحفظ أهل دارك، وإحنا وياك بقرارك، إحنا وياك بقرارك، كلنا ويا خليفة، والوطن هو خليفة، والخليفة هو أحلام كبرت، وهو أمطار كثرت، ازهرت في كل وقت وخضرت درب الوطن، وهو اللي لم شعبه بالمحبة، لم شعبه وخلى قلبه باب للأمن وحفظنا. كلنا ويا خليفة، كلنا دون الألم، كلنا ويا خليفة، وهو حامي هالوطن. تسلم طال عمرك، يعني عمرك طويل، الله يسلمك، الله يخليك، واحنا معاك في كل خطوة، بنفسنا، بقلبنا، بحياتنا، كبار وصغار، الوطن كل الوطن انت، الله يسلمك. بو علي قمة عظيمة، وبو علي نسل الأوايل، بو علي صقر أصيل، هيبته تضوي طباعه، هامته فوق المعالي، أصلها من نسل وايل، شامله معنى الأصالة والمحبة والشجاعة. الفرح اليوم بين في بلادي كالهمايل، افرحوا كل القبايل والحبايب والرباعة، هذه لطيور تتغنى وهذه لنخيل التمايل، وهذه بحرين الحضارة عزها أنت شراعة. يا خليفة المجد، يا خليفة المجد، نجم ما يطوله أي طايل، كيف وانت النجم أصلا والبدر وانت شعاعه، المحبة لك كبيرة يا كبير بالفعايل، حكمتك خلت بلادي دانت تنتظوي الوساعة.